انت شوية ماشي. لا هذيك هي هضره، هادشي بان لك زعما ماشي رجل كامل. كامل ونصف. لا انا قلت لك، انا نقلت لك فقط les commentaires اشنو قالوا. لا هادشي بان لك. هادشي بان ليا. هادشي بان لك. اذا هذوك les commentaires انا غنكذبهم. كذبيهم بغيتي كذبيهم. en plus هادشي طلع ليا في راسي، غنوض نمشي بحالاتي غنقول لك لاله سعاد عندك شي بنت تزوجيها ليا. لا الحمد لله ما عنديش. لا ما عنديش بنت. صافي سعاد صافي هادشي زاد على حده وتصرتي بزاف، اقسم بالله وانا تنحترمك وزدتي في هذه الحلقة. Je te juge pas. قلت لك جوج كلمات سالينا وهادشي سالا، والمرة الجاية عرفي راسك شنو كتجيبي وعرفي بلي انا راجل. كنت سولتيني قبل. علاش ما كنقولش؟ لا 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 جاوب les commentaires. عماد هذا سؤال. شنو السؤال؟ ما هو السؤال؟ سؤال جاوبتك. صافي السؤال انا جاوبتك عليه. انا رجل ونصف، لا علاقة للتعاليق بشخصيتي الحقيقية. انا كنقول لك هذاك الشيء اللي كنمثل تمثيل بوحدو. انا هنا راجل ونصف، ذو كرامة وذو رجوله وذو شهامه، فهمتي؟ ولكن علاش تقلقتي؟ انا ما قلتلكش باش تقلق، هاد التقليقه ديالك. شوفي طلعت.